بيبدأ الفيلم بولد اسمه روكي، وبيكون بيجمع فلوس عشان يعالج أمه اللي حالتها صعبة جدا. بس الممرضة بتقوله إن الفلوس اللي جابها مش كفاية. وفي لحظة أمه بتنده عليه وبتقوله حكمة مهمة جدا، وبتقوله إن الناس بتفتكر إن الفلوس هتخليهم يعيشوا مرتاحين وتخليهم عايشين في سعادة على طول. بس الحقيقة إن الفلوس مهمة عشان بس يموتوا وهم مرتاحين. وبتطلب من ابنها روكي إنه يوعدها وعد، وهو إنه يموت وهو غني جدا. وبيوعدها روكي. وفي تاني مشهد بنشوف روكي بيرجع للماضي ليوم ميلاد روكي. في نفس الوقت اللي اتولد فيه روكي كان في فلاحين بيحفروا بير عميق جدا، واكتشفوا بالصدفة حجارة فيها دهب. فبيجي زعيم عصابة اللي مشغل الفلاحين دول واسمه سوريا مع مسؤولين كبار، وبيبدأوا يكتشفوا المكان. فبيكتشف سوريا إن المكان ده تحتيه منجم دهب، وبيسميه الكي جي اف. بيؤمر هنا سوريا رجالته يقتلوا كل المسؤولين اللي معاه عشان محدش يعرف أي حاجة عن المنجم. هنشوف بعد كده روكي اللي كان لسه مولود، وكان والده في الوقت ده متوفي، ووالدته ست فقيرة جدا وبتحاول تربيه. وكانت والدته بتعاني من الفقر والمرض، لأن روكي والده متوفي ومفيش حد بيحميها، وكانوا دايما الرجالة بيتحرشوا بيها. وبعد 13 سنة بتسوء الحالة الصحية لوالدته وبتموت. وبيكون سوريا اللي اكتشف منجم كي جي اف بيخطف الناس وبيجبرهم انهم يحفروا عشان ينقبوا عن الذهب. وكان الكي جي اف بيستعبد في الناس عشان بيحفروا كأنهم بيحفروا في الصخرة. واللي بيروح الكي جي اف ما بيرجعش تاني للحياة. بيقابل بعد كده روكي واحد متسول في الطريق، وبيقوله ان هو عايز يبقى معاه فلوس كتير. فبيقوله ان هو لو عاوز يبقى معاه فلوس كتير لازم يملك القوة، وعشان يملك القوة لازم يسافر لمدينة مومباي ويثبت نفسه هناك. فبيسافر روكي مدينة مومباي، وبيكون هدفه هو انه يسيطر على المدينة بالكامل ويخلي الناس تخاف منه. وبتكون مدينة مومباي في الوقت ده كان بيحكمها العصابات اللي بتشتغل في أعمال غير شريفة، وبيكون فيها عصابتين بينهم خلاف وبيتصارعوا على اللي يحكم المدينة، وهم عصابة عنايات خليل وعصابة شيتي. وبيكون هدف روكي إنه ينضم لعصابة شيتي، فبيقرر يروح يشتغل في تلميع الأحذية تحت أمر واحد من الرجالة شيتي اسمه مراد. فبيقول مراد لروكي إنه في مومباي لو عمل مهمات كبيرة الناس هتعرف اسمه وتخاف منه. تاني يوم بيجي واحد لمراد بيقوله إن في ضابط شرطة بيبعت جواسيس تراقب شيتي اللي هو رئيس العصابة. فبيقول لهم لازم الضابط ده ينضرب عشان يبعد عنهم ويبقى عبرة لغيره. فبيقول له مراد إن محدش هيقدر يقف قدام ضابط شرطة. وفجأة يرفع روكي إيده من وسط الأطفال ويقول له إن هو يقدر يضرب الضابط. فكل اللي واقفين يستغربوا. وبعد شوية بيروح روكي يضرب الضابط بإزازة وبيجري. بس بعد ما بيجري شوية بيفتكر روكي إنه لازم يخلي ضابط الشرطة يعرف اسمه عشان يتشهر. فبيرجع للضابط تاني وبيضربه بالإزازة مرة تانية وبيقوله إن هو اسمه روكي. فبيتقبض على روكي وبيخرج بعد كده من مركز الشرطة. وبيكون شيتي معجب بشجاعته وبيقرر يضمه للعصابة ويكون واحد منهم. وفي سنة 1978 بيوصل سوريا اللي اكتشف منجم الدهب لمكانة كبيرة جدا،
وبيبقى أغنى واحد في الهند بفضل الدهب اللي بيستخرجه من المنجم. ولكن بيقرر سوريا إن هو يعين 5 من قرايبه واللي بيكونوا عصابة ويخليهم شركائه عشان قوته تزيد. وبيكون ابنه الكبير جارد وهو دراعه اليمين. ولكن في يوم بيتعب سوريا وبيجيله مرض خبيث، فبيطلع كل رجالته وبيكونوا عاوزين يسيطروا على مدينة الKGF اللي ما بقتش منجم دلوقتي، ولكن تعتبر بقت مدينة. ولكن عشان يعملوا كده لازم يقتلوا جارد واللي يعتبر أقوى واحد فيهم أصلا. في الوقت ده بيزيد سعر الذهب في العالم كله، وبيخطط رئيس عصابة عنايات خليل إنه يقضي على عصابة شيتي اللي روكي واحد منهم وبيشتغل عندهم. فبيتفق عنايات مع واحد اسمه ديولا وبيتعاونوا عشان يقضوا على شيتي ويسيطروا على مدينة مومباي بالكامل. فبيقتل ديولا كل رجالة شيتي، لكن مش بيقدر يسيطر على مومباي من غير ما يتخلص من روكي، لأن روكي في الوقت ده بيكون كبر جدا وبقى كل رؤساء العصابات بيخافوا منه. وبيكون سبب قوة روكي هو وصية والدته والفقر اللي كان عايش فيه. لكن بعد محاولات كتير بيقدر رجال ديولا إنهم يمسكوا روكي وبيربطوه عشان يتخلصوا منه. فبيبقى ديولا واحد من رجالته عشان يقطع راس روكي، لكن روكي بيكون عامل كده عشان يجمع كل رجالة عصابة عنايات خليل في مكان واحد، وبيبدأ يضربهم وبيفك نفسه. بعدها بيقتل كل رجالة ديولا وبيقتلهم كلهم لوحده. وبنكتشف إن روكي كان مسلم نفسه ليهم بإرادته، وبيحاول ديولا إن هو يهرب، لكن روكي بيمسكه وبيقضي عليه وعلى كل رجالته. في الوقت ده بيكون عنايات خليل فاكر إن ديولا قتل روكي، فبيبعت المراكب بتاعته لمدينة مومباي عشان يسيطر عليها بشكل كامل. ولكن بيتفاجئ إن رجالته إن روكي مستنيهم في المينا وقتل ديولا ورجالته. فبيرجعوا تاني عشان يهربوا من روكي، وبينجح روكي هنا إن هو يخلص على عصابتين لوحده وبينقذ عصابة شيتي، وبينضم لعصابة جديدة لشيتي. وبيقول والله إنهم هيشتغلوا معاه عشان خاطر روكي، لأن هو بقى مشهور جدا ومعروف في مومباي كلها. لكن بيكون غرضهم إنهم يوقعوا بينه وبين روكي. ولما بيوصل روكي بيقول واحد من العصابة لشيتي إن روكي طمعان إنه ياخد مكان شيتي وعاوز ياخد مكانه. فبيتضايق شيتي وبيروح لروكي عشان يهينه قدام كل الناس اللي في المدينة ويثبت إن هو الرئيس هنا. لكن فجأة بيلاقي أندروس الرئيس بتاعه جاي في عربية، فبيجري بسرعة عشان يفتح له الباب. فبيروح أندروس لروكي ويقول له إن هو عنده مهمة ليه، وإنه لو نفذ المهمة دي هيخليه ملك مومباي وهياخد مكان شيتي ويبقى الكبير هنا. فبيوافق طبعا روكي وبيهدد شيتي إن هو هياخد مكانه وهيكون ملك مومباي. تاني يوم بيسافر روكي لمدينة بانجلور اللي المفروض هيتم فيها المهمة، وبيركب تاكسي عشان يروح لأندروس. لكن بيكون في الطريق واقف والناس بتجري مفزوعة. فبيروح روكي عشان يعرف السبب، وبيلاقي بنت اسمها لورينا عاملة حفلة على الطريق، وبيكون رجالتها بيضربوا أي حد بيحاول يبوظ الحفلة. فبيروح لها روكي وبيعجب بيها وبيقول لها إن هو بيحبها وعايز يتجوزها.
فبيجي رجالتها وبيتخانقوا معاه، فبيضرب فيهم. وبعدها بتتغير ملامح لورينا، وبتقوله إنه شكله جديد في المدينة وما يعرفش هي بنت مين، وإن اللي عمله ده هيكون ليه عقاب شديد جدا. فبيقول لها روكي إن هي بنت ديساي، أكبر رئيس عصابة في مدينة بنجلور. وبعدها بيسيبها وبيمشي. بعد شوية بيروح روكي لأندروس وبيسأله عن المهمة اللي هيكلفه بيها. فبيقول له أندروس إن هو عايزه يقتل شخصية مهمة جدا، واللي هو جارد وابن سوريا، واللي هيورث مدينة الكي جي اف. فبيوافق روكي وبيبدأ بحثه في المدينة عشان يبدأ مهمته. هنشوف بعد كده لورينا مع خطيبها كمال، وبيوعدها إن هو هيمسك الشخص اللي ضايقها، وهو يقصد روكي. فبتزعق لورينا وبتقوله إن هي لازم تاخد حقها من روكي وتذله. فبيجي واحد من رجالة كمال وبيقوله إن الشخص اللي عمل كده أكيد لسه جديد في المدينة، عشان كده ما دوروش في سجلات المطار عن الناس اللي لسه داخلة المدينة، واكتشفوا إنهم موجودين في الفندق الموجود في وسط المدينة. فبيأمر كمال رجالته إنهم يروحوا الفندق ويدوروا على روكي، وبتروح لورينا معاهم عشان تتعرف عليه. ولما بيوصلوا الفندق بيخبطوا على كل الغرف عشان لورينا تتعرف على روكي. في الوقت ده بيكون روكي في الفندق وبيستحمى، ولما لورينا بتخبط عليه بشدة في أوضته وبيقول لها إن هو مش مصدق إن هي جت الفندق عشان تدور عليه، وبيكون واضح على روكي إن هو مش مهتم إن رجالتها عاوزين يقتلوه. فبيطلع لرجالة كمال وبيطلب منهم يمشوا عشان يتكلم مع لورينا، وبيضربهم روكي لوحده. وبتكون لورينا في الوقت ده في أوضته فاكرة إن رجالتها هما اللي ضربوا روكي. ولما بتخرج من الفندق بتنادي على السواق بتاعها، فبتتفاجئ إن السواق هو روكي، وبيطلب منها تركب عشان يوصلها لحد البيت. فبتركب لورينا العربية وبيقول لها إن محدش يقدر يقف قدامه طالما هو حبها، عشان كده هو هيطلب إيدها ويتجوزها. بتركب لورينا معاه، وفي الطريق بتحصل حاجة غريبة جدا. ست ومعاها طفل على كتفها وقعت منها رغيف عيش، بس مش قادرة تجيبه عشان العربيات. هنا روكي بيقرر يوقف الطريق وينزل ويجيب رغيف العيش للست ويقول لها إنها أقوى الناس لكفاحها. وهنا لورينا تستغرب من الموقف جدا. ولحد هنا خلصت حكايتنا.